السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا المسلك الدولي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا دوزيام سيونس في لي ليميت. ديجا شفنا بروميير سيونس كونسيرنون لي زيكزارسيس بيان سور، شفنا كيفاش نديرو الكالكول ديال لي ليميت. داكوغ، هاد الدرس راه إلي تري امبورطون سورتو في لاني بروشان في البكالوريا، وغادي تحتاجو الكالكول ديال لي ليميت في ليكزامان ناسيونال. دونك ديجا لحت واحد الفيديو اللي هو البارتي 1، شفنا فيه واحد ديفيرون تكنيك اللي مفروض تكونوا ضابطينهم. اللي مازال ما شافش هذاك الفيديو خاصو يشوفوه هو الاول اللي يشوف هذا الفيديو، داكوغ، باش الامور تكون مفهومه تدريجيا. داكوغ، اذا البارتي 2 غادي نشوفوا دوطخ ليميت و دوطخ تكنيك، ونتمنى انكم تتبعوا معايا. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد دي ليميت اللي هما خاصين بلي فونكسيون تريغونوميتريك. ملي تنقول لي فونكسيون تريغونوميتريك هنا تنهضر على السينوس والكوسينوس والطونجونت. تري بيان. اذا قواعد نكتبهم خاصهم يتحفظوا هادو، لانه هادو كنا نسميهم دي ليميت دو باز او بيان دي ليميت ريفيرونسيال. دونك ليميت ديال سينوس اكس sur x quand x tend vers 0. ديما عندنا sinus x على x quand x tend vers 0 toujours هذه égal à 1. De façon générale هاد لا ليميت تتبقى صحيحة حتى إلا كان عندنا سينوس ديال شي عدد نسميه a مضروب في x على هاد العدد مضروب في x، يعني هادشي اللي كاين هنا يكون هنايا quand x tend vers 0 حتى هادي كتعطينا 1. بحال مثلا ليميت ديال سينوس 3x sur 3x. إلا كانت هنا 3x خاص هنا تكون 3x باش تكون عندنا 1. إلا كانت هنا 3x وهنا عندي غير x ما غتكونش عندنا 1. داكوغ، دونك بصفة عامة هادي ليميت خاصها تحفظ ونعقل عليها. دونك إلا جينا نشوفو هادي راه غير واحد الكا بارتيكولي من هادي، ملي تتكون a كتساوي 1 إلا عطينا a1 نرجعو لهادي. داكوغ، دونك هادو بجوج نحفظوهم تري بيان. واحدة أخرى عاوتاني بحال ديال سينوس اللي هي طونجونت، ليميت ديال طونجونت اكس على اكس و توجور كون اكس تون فيغ 0. هاد لي ليميت كل ما نشوفهم كون اكس تون فيغ 0 سولمون اكس تون فيغ 0. داكوغ، شحال تساوي هادي؟ حتى هي كتساوي 1. اذا هادي ما تحتاجش ديمونستراسيون، غير شوف طونجونت اكس على اكس كون اكس تون فيغ 0 ديريكتومون كتب 1، عندك الحق تكتبها. و دو فاسون جينيرال هادي عاوتاني عندها وحده تتشبه لهادي، ليميت ديال طونجونت ديال شي عدد ان نومبر ريال مضروب في اكس على هذاك العدد مضروب في اكس كون اكس طون فيغ 0 حتى هي تعطينا 1. دونك دو فاسون جينيرال هادي نقدروا نكتبوها كوم سا. داكوغ، مثلا ليميت ديال طونجونت 4x على 4x كون اكس طون فيغ 0 راه سي 1. ليميت ديال طونجونت 5x sur 5x كون اكس طون فيغ 0 سي 1. دونك الا كان هنا شي عدد مضروب في اكس خاصو يكون نفسه هنا مضروب في اكس باش تكون عندنا 1. تري بيان. ثم عندنا واحدة أخرى خاصة بالكوسينوس، ليميت ديال 1 موان كوسينوس إكس سور إكس أو كاري كون إكس طون فيغ 0، هادي كتعطينا 1 دومي. إذا هاد لي 3 الله يرضي عليكم، هاد لي ليميت هادو اللي كتشوف فيهم خاصهم يتحفظوا. داكوغ، هادو يتحفظوا. إلا حفظتي هادي راه تعقل حتى على هادي، إلا حفظتي هادي تعقل حتى على هادي، وعندنا هادي. دونك تقريبا نقدروا نقولوا غير 3 ليميت الا حفظناهم غادي يفيدونا بزاف باش نتعاملوا مع لي ليميت اللي فيهم سينوس والكوس والطونجونت كون اكس طون فيغ 0 بيان سور. انا نعطي اكزومبل على ليوتيليزاسيون ديال هاد لي ليميت. نقدر مثلا تجيني واحد ليكزارسيس يقول لي مثلا كالكولي ليميت ديال باغ اكزومبل سينوس ديال اكس سور 3 اكس كون اكس طون فيغ 0. إلا بغيت نحسب الليميت ديال هادي، أنا ملي غادي نجي نعوض هنايا سينوس ديال 0 سي 0 و 3 فوا 0 سي 0، 0 على 0 فورم انديتيرميني. كاين اللي يقول لي علاش ما كعوضناش هنايا؟ هنا راه الا عوضتي سينوس 0 على 0 عطاك فورم انديتيرميني، غير هو هاد الفورم انديتيرميني اللي انت خاصك تمشي تقلب عليه حنا عطاو لينا كقاعده، قال لنا بلا ما تقلب ليميت ديال سينوس اكس على اكس كون اكس طون فيغ 0 هي 1 بلا ما تمشي دير دوطخ تكنيك باش توصل لهاد واحد. ها هي حفظها عقل عليها. اذا انا هنا ملي نلقى مثلا هادي ماشي هي هادي ولكن تتشبه ليها،
اذا في الاول راني عوضت لقيت 0 على 0 فورم عندي تيرميني. من بعد مادام عندي اكس تنفير 0 عندي سينوس، نحاول هادي خاصها تبان عندي هنايا. دونك هاد ليكريتور نقدر نكتبها كوم سا، هاد الثلاثه نخرج على برا تولي 1 sur 3 فوا سينوس اكس على اكس كون اكس تنفير 0. دابا عندي 1 على 3 مضروب في واحد الفونكسيون، الليميت ديال 1 sur 3 راه تبقى هي 1 sur 3، والليميت ديال هادي عند 0 راه سي 1. دابا شنو يولي عندي؟ يولي عندي 1 sur 3 فوا 1. دونك شنو تولي عندي؟ 1 sur 3 فوا 1 راه هي 1 sur 3. وكون جوستيفي كار ليميت ديال سينوس ديال اكس على اكس كون اكس تنفير 0 سي على انه هادي عندنا قاعده هادي. دونك شوفوا لا ريبونس كيف درنا لها. كاين اللي ما غاديش يفهم كيفاش دزنا من هنا لهنا. شوف الله يرضي عليك، مرة الا ضربتي هنا غير البسط في البسط والمقام في المقام ما درتش غنلقاو هادي. دونك انا غير هاد 3 حاولت نحيد نبعدها على هادي باش نبعدها، راه اون فيت هنا بحال عندنا 1 sur 3. دونك 1 sur 3 خرجت على برا صافي ولات سينوس اكس على اكس. هادي عندنا هاد ليميت تنعرفوها شنو تتساوي، والامور دابا ولات تري سامبل. غادي نمشي لحاجه اخرى عاوتاني، ليميت ديال 1 موان كوسينوس اكس على اكس سينوس اكس كون اكس تنفير 0. انا هنايا ما عنديش شي ليميت اللي هي معروفه، هادوك لي 3 ليميت هنايا كنبدا نعوض. عندي اكس تنفير واحد العدد، اول حاجه كنديرو تنعوضو كوس ديال 0 سي 1 تولي عندنا 1 موان 1 سي 0. دونك الفوق عندي 0 والتحت عندي هنا 0. سينوس ديال 0 0 0 فوا 0 0. دونك تكون عندي 0 الى 0 فورم انديتيرميني. هنا باش نحيد هاد الفورم انديتيرميني خصني نقلب على تكنيك بحال الفاكتوريزاسيون، بحال نضرب في الكونجوغي. وملي تتكون عندي الكوسينوس والسينوس تنفكروا في هذوك لي ليميت اللي هضرنا عليهم قبيله. انا غير تنشوف هاد 1 موان كوس اكس تنتفكر هاد ليميت هادي معروفه كون اكس تنفير 0 هادي تتساوي 1 على 2. دونك تتبان لي 1 موان اكس فوالا. وعندي السينوس هنا نقدر ندير واحد القضيه زوينه. شوف شنو غندير، 1 موان كوس اكس غادي نخليها، نقدر لتحت شنو غادي ندير؟ هاد اكس اللي عندي نقدر ندير هي اكس او كاري فوا كوا سينوس اكس على اكس. شوف شنو درت هنايا. اولا باش غتبقى عكس صحيح، لانه هنا واحد اكس اللي مشات مع اكس تبقى لي اكس سينوس اكس. ولا نقدر نجاوب بهذا الشكل هذا سي ميو. هادي نقدر نكتب لها هي 1 ناقص كوس اكس سور اكس فوا 1 سينوس اكس. راه الا ضربت هاد البسط في البسط والمقام في المقام نرجع فين كنت. داكوغ بطبيعة الحال كون اكس تنفير 0. انا باش تولي عندي هادي تتشبه لهاديك لا ليميت اللي هي معروف عارف لا ليميت ديالها كتساوي 1 سور 2، خصها تكون عندي او كاري. دونك شنو ندير؟ غادي نضرب هنا في اكس ونضرب فوق في اكس. الا ضربتي لتحت في اكس وفوق في اكس بحال ما درتي والو، اكس على اكس راه هي 1. دونك شنو نجي نكتب؟ غادي نقدر نجي ندير هاك لتحت هنا نضرب في اكس تولي اكس وكاري، وهنا نضرب فوق في اكس تولي عندي اكس سور سينوس اكس. وشوف شنو درت هنايا. دابا راه بحال غير ضربت المقام في اكس وضربت البسط في اكس. هنا ضربت في اكس بافا اكس وكاري، وهنا ضربت في اكس بافا اكس. دابا الا عندي هاد اكس وكاري فككناه، واحد اكس الا مشات مع اكس غتبقى لي هنا هنا تبقى لي اكس. نرجع فين كنت هنا. دابا شولي عندي؟ ولات عندي هادي راه عارف انا شحال تساوي، وهادي هاد اكس سور سينوس اكس نقدر ندير لها راه نقدر نقلبها بهذا الشكل هذا، لانه انا عارف سينوس اكس على اكس ليميت ديالها عن 0 شحال كتساوي. هادي غادي نخليها محتاج ليها ياك سور اكس وكاري. وهادي ديما الا عندك شي كسر بغيت تقلب وديما دير بحال 1 سور لانفيرس ديال هذا اللي هو سينوس اكس سور اكس. هادي راه الا حسبتيها تعطيك هادي، لأنه خدينا واحد وضربناه في المقلوب ديال هذا هو لانفيرس ديال هذا تقول لي هي اكس سور سينوس اكس. دابا شولي عندي؟ هادي تنعرف شحال تساوي هاد الفونكسيون، وهادي تنعرفها شحال تساوي كون اكس تنفير 0. دابا غادي نعوض هادي شحال كتساوي سي 1 دومي قاعده، وهاد 1 غادي يبقى في بلاصتو لأنه الليميت ديال 1 سي 1، والليميت ديال هادي شحال كتساوي معروفة عن 0 سي 1. دابا شولي عندي بسط في البسط مقام في المقام تعطيني 1 سور 2 سيفي.
تري سامبل مكاينش عندنا صعوبة. غادي نمشي عاوتاني ليميت وحدة أخرى، ليميت ديال طونجونت دوز إكس سور سينوس دوز إكس. داكوغ كون إكس تون فيغ زيرو. هنا ملي تنعوض هنا إكس بزيرو هنا بزيرو، طونجون ديال زيرو صفر، سينوس ديال زيرو راه زيرو. إذا في هاد الحالة عندنا فورم انديتيرميني. مادام عندي فورم انديتيرميني وعندي أنا طونجون سينوس، نفكر في هادوك الليميت اللي أنا تنعرف. دونك شنو نقدر ندير؟ نقدر ندير ليميت ديال طونجونت ديال دوز إكس سور دوز إكس ونضرب الفوق في دوز إكس على سينوس دوز إكس. شوف شو ولا عندي. كاين اللي يقول لي أستاذ دوز إكس فين جبتيه؟ أنا دوز إكس اللي درت أنا هنا راه إلا اختزلنا دوز إكس مع دوز إكس غتولي عندي طونجونت على سينوس. رجع فين كنت. ولكن علاش درت هاد دوز إكس؟ لأنه دابا شو ولا عندي؟ ولات عندي هادي راه ليميت تنعرف شحال تتساوي. راه هي هادي اللي هضرنا عليها قبيله. ليميت ديال طونجون ديال شي عدد مضروب في إكس على هداك العدد في إكس راه ديما كتعطينا واحد كون إكس تنفيغ زيرو. دونك هنا هادي راه تتساوي ليا أن، وهادي ندير لها لانفيرس. دونك شنو تولي عندي؟ ليميت ديال طونجونت ديال دوز إكس سور دوز إكس كون إكس تنفيغ زيرو فوا هادي إلا بغينا نقلبوها كندير أن سور لانفيرس ديال هادي اللي هو سينوس ديال دوز إكس على دوز إكس. دونك هادي أن وهادي أن، دونك شنو يولي عندنا؟ أن فوا أن سور أن إيكال أن، إي سي تيرميني. تخي سامبل. ولكن خصني نعرف هاد الباساج باش ندوز من هنا لهنا. نقدر في شي تمرين يعطوكم هنا طونجون 3 إكس على 3 إكس ولا طونجون ديال 12 إكس سور 5 إكس، راه سي لا ميم شوز، نفس ليدي هي اللي غادي دير. تخي بيان. غادي نمشيو لإكزومبل واحد آخر. نعطي ليميت ديال طونجونت ديال 3 إكس سور 5 إكس كون إكس تنفيغ زيرو. هنا ملي تنعدي ما عندناش طونجونت ديال 3 إكس على 3 إكس. كون كان 3 إكس هنا 3 إكس غندير ديريكتومون أن، قاعدة عندي. ولكن عندي 3 إكس وهنا عندي 5 إكس. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي نعوض نشوف امور كي غادي تكون. طونجون 3 فوا 0 سي 0، طونجون 0 سي 0، و 5 فوا 0 0 0 سور 0 سي فورم انديتيرمين. اذا ملي تيكون عندي فورم انديتيرمين في الطونجونت ولا السينوس ولا الكوس يكونوا عندو كاينين في لا فونكسيون، كنفكروا في هذوك لي 3 ليميت اللي تنعرفوا. بويسكو عندي هنا طونجونت نفكر في لا ليميت اللي عندها علاقه بالطونجونت. اذا عندي هنا 3 اكس، دونك خاص هنا تكون 3 اكس. اذا شنو ندير؟ ندير هنا 3 اكس ونشوف هاد 5 كندير لها. شوف شنو غادي ندير. غندير ليميت ديال طونجونت 3 اكس محتاجه انا لتحت تكون 3 اكس، غنكتب 3 اكس ياك. يا بخ شنو ندير 3 الفوق باش 3 تمشي مع 3 لان 3 غير زدتها، ولتحت 5. وشوف معايا هنا اش يولي. دابا الا اختزلنا 3 مع 3 اش غتبقى ليا؟ غتبقى ليا الفوق طونجون 3 اكس هي هادي، وتحت تبقى ليا هنا 5 وهنا اكس. 5 فوا اكس هي 5 اكس، وتولي عندي هذيك راه كتساوي هادي. غير انا ملي غادي نكتب هاد الفونكسيون كوم سا الامور دابا راه تحلات. دابا الامور ولات ساهله لانه هادي شحال ولات دابا كتساوي سي 1 لانه ا اكس وهنا ا اكس 3 اكس 3 اكس. دونك هادي شحال ليميت ديالها سي 1 وهادي شحال ليميت ديالها سي 3 سور 5 et le résultat c'est 3 sur 5. C'est fini. D'accord? Très simple. نعطي exemple آخر. Limite ديال sinus ديال 3x على مثلا tangente ديال 12x quand x tend vers 0. كنعوض الفوق 0 تحت 0 دونك فورم انديتيرمين. دونك شنو غندير؟ شوف معايا. نقدر مثلا sinus 3x عندي 3 اكس هنا، دونك المفروض تكون عندي لتحت 3 اكس. غندير 3 اكس وغادي نجي نكتب هنايا 3 اكس فوالا على 12 اكس فوا 2 اكس على طونجونت ديال 12 اكس. شوف شنو درت هنايا. دابا 3 اكس الا مشات مع 3 اكس تختزلت هادي مع هادي وتختزلت هادي مع هادي، اش تبقى ليا؟ تبقى ليا سينوس 3 اكس على طونجون ديال 2 اكس، يعني تبقى ليا هادي. كاين اللي غادي يتسالوا علاش درتي انت هادشي كامل هنايا؟ راه باش تخرج ليا واحد ليميت اللي انا تنعرف شحال تتساوي. هادي راه فونكسيون ليميت ديالها معروفه، عندي قاعده. وهادي حتى هي
يكفي غير نقلبها وغتولي عندي واحد الليميت اللي حتى هي عندي كقاعده. وهنا 3 اكس على 2 اكس في الحقيقه هادي اكس نختازوها باكس، دونك هاد اكس بلا ما تكتبها خلي غير 3 سور 2. داكوغ. دابا راه لا 3 حيدتها مع 3 و 2 حيدتها مع 2 وهاد اكس مشات مع اكس غتبقى لي سينوس 3 اكس يعني رجع في الكد. دونك هادشي اللي درت انا راه كله صحيح. دابا شنو اللي عندي؟ هادي شحال تتساوي؟ سي 1 وهادي شحال تتساوي؟ سي 3 سور 2. وهادي ما بايناش الليميت ديالها، دونك خاصني حتى ندير لانفيرس المقلوب. ولا درتي لانفيرس راه تلقى ان بحال كيف درنا قبيله، المفروض نكتبو لانفيرس. دونك سي ميو ما نكتبش الريزولتا دابا حتى ندير لانفيرس، ولا ديك الساعه نكتب كلشي اون ميم طون. سينوس 3 اكس على 3 اكس فوا 3 sur 2 fois 1 sur tangente de 2x sur 2x. دابا quand x tend vers 0 هادي لا ليميت ديالها سي 1، هادي العدد لا ليميت ديالو سي كوا؟ سي 3 sur 2. وهنا لا ليميت ديال 1 سي 1 ولا ليميت ديال 1 غتولي 1 sur 1. Donc le résultat sera quoi? Sera 3 sur 2. Et voilà, c'est terminé. D'accord? Très bien. غادي ناخدو d'autres limites. Par exemple ممكن يجي يقول لي حسب لي calcul limite ديال x sinus ديال 1 sur x quand x tend vers 0. راه ملي تنقول لك x tend vers 0 راه ما تيعنيش ان x égale 0. راه هذا تيعني ان x في الحقيقه لا ليميت شنو هي؟ راه هي في الغالب تتكون واحد الفالور ابروش، يعني واحد يعني غير قيمه تقريبيه. تنقول لك x tend vers 0 يعني مش بالضروره x تساوي 0، x تقترب من صفر، يعني شي فالور قريبه من 0. داكوغ. دونك انا ملي تنقول لك اكس طون فيغ زيرو كاين اللي غادي يفهمها ان اكس ايكال زيرو. راه الا كانت اكس ايكال زيرو ما يمكنش هنا عندي اكس في المقام تولي واحد على زيرو، دونك ما يمكنش. اكس طون فيغ زيرو يعني زيرو فيرغول شي حاجه ولا موان زيرو فيرغول شي حاجه. داكوغ. بغيت نحسب هادي ملي تنبغي نحسب السينوس ديال 1 سور زيرو هنا كندوخ. غير هادي الا بغيت تعوض هنا ما عندك كدير هنايا غادي بحال هنايا. واش نعوض اكس واش نعوضها بزيرو؟ ما يمكنش. دونك هنا شنو تندير هنايا؟ كنديروا واحد لا تكنيك اللي خاصكم تعرفوها اللي هي لونكادرومون. كتفكر في التعطير، تحاول تونكادري هاد لا فونكسيون كلها اونتر دو فونكسيون، ولا كانوا دوك لي فونكسيون اللي كاين في الاطراف عندهم ميم ليميت، هذه حتى هي تكون لا ليميت ديالها هي الليميت ديال هذوك لي دو فونكسيون اللي كاين في الاطراف. كاين اللي غادي لي كيفاش. انا نشرح لك. عندنا السينوس ديال 1 سور اكس ولا السينوس ديال شحال ديما راه محصوره بين ناقص واحد وواحد. السينوس ديال نامبورت كيل نومبر كاين هنا ديما يكون محصور بموان زون. هذه قاعده. كوسينوس تا هو راه محصور بموان زون. داكوغ. هنا تكون داخل هنا اكس ولا اكسبريسيون ديما السينوس ديال شي حاجه راه محصوره بين ناقص واحد وواحد. ابخي انا باغي اونكادري هادشي كامل. ابخي نضرب في اكس باش تولي عندي هاد اكس سينوس 1 سور. نضرب هنا في اكس نضرب هنا في اكس ونضرب هنا في اكس تيبقى اكس كي داير اكس واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك كاين بروبليم هنايا. الا سيبوزي هنا اكس بوزيتيف غادي يبقاو هاد لي بون ما يتبدلوش، وحتى الا كان نيجاتيف اوغوزمون هنايا دار لوبوزي ديال. دونك واخا تقلب رموز يعني بحال ما قلب بحال واخا تقلب هاد لي دوز بحال ما قلبتي والو. دونك هنا نضرب في اكس تولي اكس سينوس ديال 1 سور اكس، وهنايا نضرب في اكس تولي موان اكس، وهنا تولي اكس. دونك كنشوف دابا باغي نحسب انا الليميت ديال هادي، كنمشي نحدد سولمون الليميت ديال هادي والليميت ديال هادي. الا لقيت عندهم ميم ليميت هذيك الليميت راه هي ديال هادي. شنو الليميت ديال موان اكس كون اكس طون فيغ زيرو؟ راه هي زيرو. والليميت ديال هادي دونك شنو تنقول؟ اي اون ا ليميت ديال موان اكس كون اكس طون فيغ زيرو كتساوي الليميت ديال هاد اكس كون اكس طون فيغ زيرو. شحال تتساوي؟ بجوجهم كيساويو زيرو. دونك هاد الطريقه كنسموها كاين اللي تيسميها ميثود دو جوندارموري. لا ميثود دو جوندارموري تعطير، وكاين اللي تيسميها غير ميثود دونكادرومون. دونك ليميت ديال هذيك الفونكسيون اللي كاين بويسكو هادو عندهم ميم ليميت، اذا هاد الفونكسيون اللي كاينه بيناتهم تكون حتى هي عندها ميم ليميت اللي هي ديال هادو. دونك ليميت ديال اكس سينوس ديال 1 سور اكس كون اكس طون فيغ زيرو سي زيرو.
d'accord très bien دابا غادي نمشيو لحاجه اخرى عاوتاني الى عندي باغ اكزومبل ليميت ديال 2 بلس كوسينوس ديال x sur x quand x tend vers plus l'infini ملي تنحسب لا ليميت ديال هادي لا ليميت ديال x 1 بلس انفيني بلس انفيني لا ليميت ديال 2 1 بلس 1 تبقى 2 ولكن الليميت ديال كوس 1 بلس انفيني ما عندناش عليها شي فكره ليميت ديال كوس كون x tend vers بلس انفيني ما عنديش على الكوس شي فكره عند بلس انفيني كي داير دونك هنايا الطرق العاديه اللي تنديرو ما غاديش ينفعونا دونك ضروري هنا نفكر في لونكادرمون كيف درت قبيله دونك شنو تنجي نكتب نحاول نونكادر هادي كامله كوسينوس x نعرفو راه كومبري اونتر موان 1 et 1 داكوغ et après تنضيف هاد نونكادري هادشي اللي كاين تولي 2 بلس كوسينوس x راه كومبري اونتر موان 1 باردون موان 1 بلس 2 نضيف هنا 2 هنا 2 هنا 2 و 1 بلس 2 دونك شنو تولي عندي هنا 1 هنا 2 بلس كوسينوس x وهنا شنو تكون عندنا 3 تري بيان اي بار لا سويت شنو غادي ندير غادي نمشي نقسم على x x كي داير قلت انا x طون فيغ بلس انفيني يعني x كي داير راه بوزيتيف واحد العدد كبير بوزيتيف الا قسمت على هاد لي نومبر كامل على نون بوزيتيف واش هاد لونكادرمون تبدل ما غاديش تبدل دونك شنو يولي عندي هنايا تولي عندي هنايا اطون بلاتي فوالا دونك تولي عندي 1 sur x d'accord وهنا 2 plus cosinus x على x وهنا 3 sur x قسمت على نون بوزيتيف دونك لوردر ما يتشونجاش ابخي شنو تندير كنمشي نشوف الليميت ديال هادي وهادي عند بلس انفيني الليميت ديال 1 sur x عند بلس انفيني سي 0 الليميت ديال هادي 0 دونك هادي اللي بيناتهم تكون حتى هي الليميت ديال 0 دونك كنجي نقول هنا اي اون ليميت ديال 1 sur x quand x tend vers plus l'infini كتساوي الليميت ديال 3 sur x دونك شحال تساوي 0 دونك هذيك الفونكسيون اللي كاينه بيناتهم ليميت ديال 2 بلس كوسينوس ديال x sur x عند بلس انفيني سي كوا سي 0 ممكن تكون شي ليميت اخرى من غير 0 3 ولا 4 دونك هذاك الشيء اللي غيكون في الليميت ديال هادو بجوج هذيك الليميت اللي غتخرج لينا ديال هادو بجوج راه هي الليميت ديال هادي فتكون 0 ولا 3 ولا شي عدد اخر ما تيهمناش ولا بلس انفيني ما تتهمناش تري بيان فوالا ما يمكنش تكون بلس انفيني يعني الا كانت تكون غير شي عدد داكوغ دابا غادي نحاول نعطيك شي اكزومبل واحد اخر باغ اكزومبل دونك فوالا غير واحد المعلومه الله يرضي عليكم بالنسبه لهاد لي ليميت اللي فيهم لونكادرومون في الغالب ما تيجيش يقول لك كالكولي انت الا قال لك كالكولي تيقول لك اون اوتيليزون لونكادرومون اولا شنو تلقى داير لك تلقى في واحد الكيسيون قبل تيقول لك مثلا مونطري تيقول لك مونطري هذه ومن بعد تيقول لك عطيني لا ليميت ديال هذه دونك ملي تيقول لك مونطري هذه وفي الاخر تيقول لك عطيني لا ليميت ديال هذه كتشوف انت غير لي ليميت ديال هاد لي فونكسيون اللي كاين هنايا ديمونستراسيون ديال هاد لونكادرمون هادشي اللي درنا ومن بعد ملي تبغي تجاوب تقول ليه دابخي كيسيون كي بريسيت فوالا اون هادي الليميت ديال هادي كتساوي الليميت ديال هادي كتساوي 0 دونك الليميت ديال هادي هي 0 اما باش عندك كيسيون بحال كالكول هاد ليميت وانت خصك دير لونكادرمون ما في الحقيقه ما تيعطوهاش يعني لانه قليل في التلاميذ اللي تيفكروا في لونكادرمون الا كان الاستاذ بغى يصعب لكم يعني تيعطيكم بحال هاد الكيسيون دونك نتوما الله يرضي عليكم ملي تلقى كل شيء مع يعني جربتي كاع لي تكنيك ما عطوك والو حاول تفكر في لونكادرمون راه تساعدك باش تجاوب كاين دوطخ تكنيك اللي خاصكم تكونوا عارفينها تخيل مثلا عندنا واحد الفونكسيون دايره بحال هكا لقيتي واحد لافال ابسولو ديال واحد الفونكسيون صغر من واحد الفونكسيون اخرى نسميها مثلا او دو اكس داكوغ وانا كاع نعطي مثلا هاد او دو اكس نفترضوا مثلا 1 sur x بلس 1 وقال لي عطوني هذه في لي دوني وقال لي عطيني لا ليميت ديال اف لي اكس هذه قاعده عندنا شي متى تكون لا فالور ابسولو ديال شي فونكسيون صغر من شي فونكسيون شوف غير الليميت ديال هذه الا كان طون فيغ 0 هذه طون فيغ 0 في الغالب هذه تكون طون فيغ 0 دونك هذه قاعده هذه شنو الليميت ديال هذه على x بلس 1 كون x طون فيغ بلس 1 فين شحال
سي زيرو. دونك حتى الليميت ديال اف لي اكس سي زيرو. دونك هادي قاعده انا نعطيها لكم. الليميت ديال اف لي اكس صغار من شي فونكسيون اي دو اكس الا كانت هادي طون فيغ زيرو كون اكس طون فيغ لانفيني ولا شي عدد، اذا حتى هادي غادي تكون حتى هي اف لي اكس حتى هي تكون طون فيغ زيرو. يعني هاد اف لي اكس اللي كاينه داخل حتى هي تكون. دونك ملي تنبغي نجاوب مثلا في هاد ليكزومبل كنقول اون كنكتب لي هادي الليميت ديال 1 sur x plus 1 quand x tend vers مثلا l'infini c'est 0 alors f de x الليميت ديال f x راه ايكال 0. هاهي نكتبوها باش تبقاو عاقلين ليها. مثلا في هاد ليكزومبل شنو نكتب؟ نجي نكتب عندي هادي في لي دوني غنجي نكتب اون لا فالور ابسولي ديال f لي x راه صغار من 1 sur x plus 1 ياك. اي الليميت ديال 1 sur x plus 1 عند بلس انفيني سي كوا؟ سي 0 لانه الليميت ديال 1 سي 1 و الليميت ديال هادي هي الليميت ديال اكس عند بلس انفيني بلس انفيني واحد على بلس انفيني زيرو. دونك ديريكتومون ليميت اف اكس كون اكس طون فيغ بلس انفيني راه كتساوي زيرو لأنه هادي قاعدة عندنا. كاين عاوتاني مثال آخر ملي تتكون عندنا واحد الفونكسيون مثلا اف لي اكس كبر مثلا من اكس او كاري بلس 5 اكس بلس 1 وانت قال لك حدد لي الليميت ديال اف لي اكس وعندك انت اف لي اكس كبر من هادي. الا قال لك حدد لي الليميت ديال اف لي اكس مثلا عند بلس انفيني، الا كانت هاد الفونكسيون اللي صغار من هادي طون فيغ بلس انفيني هادي اللي كبر منها بيان سور غتكون طون فيغ بلس انفيني. يعني هنايا الليميت ديال هادي اكس او كار بلس 5 اكس بلس 1 عند بلس انفيني شنو هي الليميت ديال اكس او كار عند بلس انفيني شحال تتساوي بلس انفيني. الا كانت هاد الفونكسيون اللي هي صغيره طون فيغ بلس انفيني هادي اوتوماتيكمون راه طون فيغ تنقول دونك الليميت ديال اف لي اكس كون اكس طون فيغ بلس انفيني راه كتساوي بلس انفيني. هادو ما تيتحطوش بزاف ولكن اقل ليهم راه قواعد عندكم في الدرس داكوغ. عاوتاني وحده اخرى الا كانت عندي اف لي اكس مثلا صغر من واحد الفونكسيون كيعطوها ليك تيقول لك فوالا شنو تتساوي، و اف لي اكس يقدر ما يعطيكش شنو تتساوي ما يعطيهاش ليك كاع، ولكن هادي تيعطيك اي دو اكس يعطيك ليكسبرسيون ديالها. الا كانت هادي طون فيغ موان انفيني باعتبارها هي اللي كبر من هاد الفونكسيون، هاد الفونكسيون اللي صغير منها هادي طون فيغ موان انفيني يعني واحد القيمه اللي هي نيجاتيف وصغيره بزاف، هادي اللي صغار منها فين غادي تمشي حتى هي غادي تمشي لموان انفيني. دونك الا كانت عندي في لي دوني شي حاجه بحال وانا عارف الليميت ديال هادي كتساوي موان انفيني، الا بغيت تستنتج الليميت ديال هادي كتقول الليميت ديالها راه موان انفيني قاعده حتى هي. داكوغ تري بيان. غادي نهضر دابا على بارفوا تقدر تلقى واحد ليكزيرسيس اللي تيكون هاك تتلقى عاطينكم تمثيل داكوغ و تيعطيك مثلا واحد الفونكسيون ديالها كوم سا ونفترضوا هنا عندنا هذا واحد المستقيم x إيكال 1 نرسموه هذا x إيكال 1 تري بيان. لا كورب ديال الفونكسيون هابط وغادي تيقترب هنايا ثم لا كورب غادي بهذا الشكل هذا. شوف معايا لا كورب هو هذا هابط هنا غادي فوالا. دونك يقدر مثلا يسولوني يقول لي هذا الغوبير هذا اور اي هنايا جي فوالا. قال لي يعطيني الليميت غادي فونكسيون اف لا كورب ديال لا فونكسيون لا قال لي كون اكس طون فيغ موان انفيني الليميت ديال اف لي اكس غرافيكمون كي دايره. ملي تيقول لي اكس طون فيغ موان انفيني كنشوف اكس راه تتمثل لي لي زابسيس فين كاين عندنا. ملي تنقول اكس طون فيغ موان انفيني يعني كنمشي جهه لي زابسيس نيجاتيف في هاد الجويه هادو. كنشوف لا كورب كي داير هنايا لا كورب ما حدي غادي في هاد لو سونس جهه لي زابسيس نيجاتيف لا كورب غادي وتيطلع فين غادي جيت لي زوردوني بوزيتيف يعني الا خديت شي بوين حركتها هنايا اشاك فوا تنحركها وكنحس نقلب على لوردوني ديالها غادي نلقى لوردوني غادي وتيتزاد غادي وتيكبر. دونك انا في هاد الحال تنقول ليميت ديال اف ليكس كون اكس طون فيغ موان انفيني يعني ملي نمشي في هاد الاتجاه راه بحال تناخد شي بوين تنحركها في هاد لو سونس هذا. يعني الا كانت بوان يكون لابسيس هنا ولوردوني هنا زدت حركتها هنايا يولي لابسيس غادي وتيصغر لوردوني غادي وتيكبر زدت حركتها هنايا لابسيس غادي وتيصغر لوردوني تيكبر صافي اف ليكس طون فيغ بلس انفيني.
انت بصفه عامه باش الامور تكون عندك تري كلير، شوف غير جيت هاد البلاصه هاد البلايص، شوف لاكوب فين غادي. الا كان لاكوب طالع الفوق كدير بلوس انفيني، كان لاكوب هابط لتحت كدير موان انفيني. تري كلير فوالا. حيت اف لي اكس كتمثل ليا لي زوردوني و اكس كتمثل ليا لي زابسيس. دونك انا كنشوف هاد لاكوب فين غادي جيت لي زوردوني بوزيتيف كندير بلوس انفيني، كون كان هابط لتحت غادي جيت لي زوردوني نيجاتيف ندير موان انفيني. كنمشي عاوتاني ليميت ديال اف لي اكس كون اكس تنفيغ 2 ولا 1 موان. ملي تنقول 1 موان يعني اغوش ديال لا دغوات اكس ايكال 1، هذا هو لا دغوات اكس ايكال 1 كيدوز من لابسيس 1. اغوش ديالو شنو تنلاحظ؟ لاكورب هو هذا بالضبط اغوش ديالو، يعني لاكورب شنو تيبان ليا؟ لاكوش ديال هاد لاطروات لاكورب غادي تيقرب منه، ولكن فين غادي لاكورب؟ غادي جيت لي زوردوني نيجاتيف، دونك غنجي نكتب هنا موان انفيني. كون كان مثلا لاكورب غادي في هاد البلايص هنا الفوق غندير بلوس لانفيني. داكوغ نعقل على هادشي. نمشي عاوتاني ليميت ديال اف لي اكس كون اكس تنفيغ 1 بلوس، يعني هنا تنضر 1 بلوس لا دروات ديال هاد المستقيم اللي ليكواسيون ديال اكس ايكال 1. لا دروات ديالو شنو تنلاحظ؟ ان لاكورب جوست ابخي هاد لا دروات، يعني حداه لاكور شنو تيبان ليا؟ تيقترب من هاد المستقيم. داكوغ، ولكن فين غادي جيت لي زوردوني بوزيتيف، دونك كنجي نكتب هنا بلوس انفيني. كون كان هابط هنايا لتحت ندير موان انفيني. تري بيان. بقات ليا الليميت ديال اف لي اكس كون اكس تنفيغ بلوس لانفيني. تنقول اكس تنفيغ بلوس انفيني تنشوف سو كي سباس في هاد البلايص هاد، يعني ملي لي زابسيس تيكبروا كنلاحظ ان لاكورب تيقترب من هاد لا دغوات، يعني هاد لا دغوات راه سيتانا سانطوط اوريزونتال. بويسكو هاد لاكورب تيقترب من هاد لا دغوات كنشوف غير هاد لا دغوات ليكواسيون ديالو شنو تتساوي؟ كتساوي كوا؟ كتساوي ايكغيك ايكال زيرو. الا كان لا دغوات كيدوز من واحد بهاد الشكل غتكون ايكغيك ايكال 1، الا كان تدوز من ناقص 2 غتكون ايكغيك ايكال موان 2. دونك مادام هاد لاكورب كنمشي نشوف ايكغيك ديال هاد المستقيم شنو تتساوي؟ كتساوي زيرو، اذا اف لي اكس تنفيغ زيرو. داكوغ تري بيان. نعطي اكزومبل واحد اخر باش الامور تكون مفهومه. نفترض مثلا عندي داكوغ عندي فوالا هنا هنا بطبيعة الحال اي جي هنا او. دونك عندي لا كورب ديراك داكوغ، وعندي لا كورب فوالا فوالا لا كورب داير بحال هكايا. بغينا الليميت ديال اف لي اكس كون اكس تنفيغ موان انفيني. كنشوف سو كي سباس ايسي، لا كورب عندي فيه هاد الجزء وكاين فيه هاد الجزء. دونك ملي اكس تنفيغ موان انفيني تنشوف هاد البلايص هادو، كنشوف بالضبط هاد البلايص هنايا. لا كورب في هاد البلايص في اقصى اليسار شنو تيبان لي في لا كورب؟ غادي تيقترب من هاد المستقيم. هاد المستقيم شنو المعادله ديالو؟ بويسكو كيدوز من لوردوني المعادله ديالو راه هي ايكغيك كتساوي واحد. علاش تنديرو ايكغيك كيساوي واحد؟ لانه كاع لي بوين كاينين هنايا لوردوني ديالو كيساوي واحد، داكشي علاش تنسمو تنعطيو هاد ليكواسيون ايكغيك ايكال 1. دونك بويسكو هاد لاكورب تيقترب من هاد المستقيم اللي المعادله ديالو ايكغيك كتساوي واحد، هاد القيمه هادي هي اللي تنجي نكتب هنايا. داكوغ، كون كانت ايكغيك ايكال 2 غنجي نكتب هنا 2، كون كانت ايكغيك ايكال موان 3 غنجي نكتب هنا موان 3. تري بيان. نمشي نشوف ليميت ديال اف لي اكس كون اكس تنفيغ 0 موان اكس تنفيغ 0 موان. كنمشي بعدا نشوف لا دغوات لي ليكواسيون ديالو اكس كتساوي 0، هو هاد لاكس دي زوردوني هذا راه ليكواسيون ديالو اكس كتساوي 0. علاش ليكواسيون ديال اكس كتساوي 0؟ لانه اي بوين خدينا هنايا لابسيس ديالها غنلقاو كيساوي 0. داكشي علاش كنسمو كنعطيو هاد لا دغوات كنعطيو ليكواسيون اكس ايكال 0. كون كنديز من واحد ندير اكس ايكال 1، كون كنديز هاك من جوج ندير اكس ايكال 2. دونك هاد لي دغوات اللي فيهم اكس ايكال شي عدد تيكونوا ديما فيرتيكال متعامدين مع لاكس دي زابسيس. تري بيان. دونك اغوش ديال هاد لا دغوات اكس ايكال 0، لانه عندي هنا موان. كون كانت بلوس نشوف ادغوات
اغوش كنشوف لا كورب كيدير مع هاد لا دروات، غادي تيقترب منو ياك. فوالا مادام غادي تيقترب منو، هنا غادي تكون عندنا لانفيني، تيبقى واش ندير بلوس ولا موان. ملي نشوف لا كورب طالع الفوق كندير بلوس لانفيني، ملي نشوف لا كورب كون كان لا كورب هابط لتحت تندير موان لانفيني. داكوغ تري بيان. دابا غادي نمشي نشوف الليميت ديال اف لي اكس كون اكس تون فيغ زيرو بلوس هاد المره، يعني غادي نشوف لا دروات ديال هاد ادغوات ديال هاد لا دروات لي ليكواسيون ديال يو اكس كتساوي زيرو. لا دروات كنشوف فين كاين عندي لا كوب، ها هو هابط لتحت وغادي تيقترب منه، مادام غادي تيقترب منه دونك غتكون هنا لانفيني. واش بلوس انفيني ولا موان انفيني، كتشوف لا كوب واش طالع جيت لي زوردون بوزيتيف ولا هابط جيت لي زوردون نيجاتيف، هابط جيت لي زوردون نيجاتيف دونك كندير موان انفيني. داكوغ تري بيان. كنمشي نحسب الليميت ديال اف لي اكس كون اكس تون فيغ بلوس انفيني. كون اكس تون فيغ بلوس انفيني تيبان ليا لو كوب غادي طالع، غادي طالع بمعنى راه يمكن ندير ليه التمديد ويبقى غادي طالع. مادام غادي يبقى غادي طالع غادي تكون عندنا بلوس لانفيني، كون كان غادي يتم غادي هابط موان لانفيني. ثم عندنا حاجه اخرى عاوتاني، الليميت ديال اف لي اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني. ديما ملي تكون عندنا الليميت ديال اف لي اكس على اكس، شتي ملي كتشوف لاكور ديال هذا راه برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس، بويسكو عندي هنا واحد البرونش بارابوليك او فازيناج بلوس سامبل، يعني جات لي زابسيس بوزيتيف، عندي برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس، ديما تتكون هاد الليميت ديال اف اكس على اكس بلوس سامبل ديما كتكون زيرو، قاعده هادي. داكوغ. وممكن حتى بالنسبه لهنايا هاد المثال اللي عطينانا نخرجوا الليميت ديال اف لي اكس على اكس كون اكس طون فيغ موان لانفيني. كنشوف جيت موان لانفيني هذا راه برونش بارابوليك، وكان برونش بارابوليك فين بلاصه دو ديريكسيون لاكس دي زوردوني، دونك هذا غادي تكون لا ليميت ديالو ملي تيكون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زوردوني غادي تكون ليميت بلوس انفيني. بالنسبه لهذه الله يرضي عليكم اللي درت دابا وهذه اللي درت هنايا، هاد لي دو ليميت ما غاديش تشوفهم في الدرس ديال لي ليميت، مي غادي تشوفهم بدرس تابع هاد لي ليميت اللي هو الدرس ديال لوتيود دو فونكسيون. دونك ملي غادي تشوفوا هذاك الدرس غادي تفهموا علاش تنهضر انا هنايا وشنو هو البرونش بارابوليك اللي تكلمت عليه. داكوغ فوالا. تري بيان. دابا غادي ندوز لحاجه اخرى. بارفوا يقدر مثلا يعطيكم تمرين كوم سا فيه فونكسيون معرفه بدو اكسبرسيون، يعني ممكن تكون عندنا اكسبرسيون ديال هاك 2 اكس او كاري موان اكس بلس 1 على اكس موان 2 افيك اكس سوبيريور او ايكال 1، وعندي اف لي اكس راه ميم فونكسيون غير هي معرفه بدو اكسبرسيون اكس على بويسونس 3 موان 1 سور اكس او كاري موان 1 افيك اكس انفيريور ستريكتومون 1. هنا اشنو غادي ندير؟ غادي نوريكم غير الطريقه، اما كيفاش غادي نجاوب راه ديجا شفنا هادشي في الفيديو الاول. داكوغ. دونك مثلا قال لي احسب لي الليميت ديال اف لي اكس كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني. الاشكال فين تيطرح هنايا هو انه التلميذ ملي تيبغي يعوض اف لي اكس كيولي داير واش غادي ندير هاد ليكسبرسيون ولا هادي، راه وحده فيهم هي اللي غتخص الدار. اكس طون فيغ بلوس انفيني كنشوف هاد بلوس انفيني لانترفال parmi هاد لي دو زانترفال اللي عندي هنا اللي فيهم هاد بلوس انفيني. ملي تنقول اكس كبر من واحد صافي راه تنهضر على لانترفال واحد بلوس انفيني، وملي تنقول اكس صغر من واحد راه تنهضر على لانترفال موان انفيني ان. دونك فين اللي فيه بلوس انفيني راه هو هذا، يعني نخدم بهاد الفونكسيون اكس كبر من واحد يعني واحد بلوس انفيني، وانا باغي اكس طون فيغ بلوس انفيني بويسكو بلوس انفيني كاين في هاد لانترفال دونك نخدم بهاد الفونكسيون، يعني كنجي نختار هادي ضروري 2 اكس او كاري موان اكس بلوس 1 سور اكس موان 2 عاد بلوس انفيني ونكمل الكالكول ديالي. هادي راه تري سامبل، غادي ديرو غير تاخذوا لو تيرم اللي عنده بلي غون اكسبوزون على لو تيرم اللي عنده بلي غون اكسبوزون، تبقى لينا في الاخر 2 اكس والليميت ديال 2 اكس راه سي بلوس انفيني، دونك ما تلقاش مشكل. بارفوا يقدر مثلا نقول لك عطيني الليميت ديال اف لي اكس كون اكس طون فيغ 1 موان. الا قال لي اكس طون فيغ 1 موان صافي دير اكس طون فيغ 1 اي اكس صغر من واحد، نتنقول 1 موان صافي دير اكس صغر من واحد، 1 بلوس صافي دير اكس كبر من واحد. دونك ملي نقول اكس طون فيغ 1 موان اللي هي تعني اكس صغر من واحد، دونك فينا اين فونكسيون غادي ناخذ نشوف فونكسيون اللي فيها اكس صغر من واحد اللي غادي تكون هي هاد الفونكسيون هادي نخدم بها هاد المره، لانه هنايا عندي هاد الانترفال اكس صغر من واحد. داكوغ
اذا نخدموا بهذه. وتخيل هنا كون قال لي مثلا 2 موان، قال لي 2 موان ولا اكس طونفير غير 2 باغ اكزومبل، غير 2. كنشوف 2 فين كاينه، واش في هذا الانترفال ولا لا. هنا اكس صغر من 1، 2 ما كاينش في هذا الانترفال، يعني اكس والجوج صغر من 1، دونك ما نخدمش بهذه. 2 كاينه في هذا الانترفال، اكس كبر من 1 راه تنهضر على 1 بلس انفين، 2 راه كاينه هنا، دونك غنخدم بهذه الفونكسيون. دونك الا بغيت نحسب الليميت ديال اف اكس كون اكس طونفير 2 كنخدم بهذه الفونكسيون وتنخدم عادي. اذا بالنسبه لهاد ليكزامبل اللي عطيت انا وريتكم غير كيفاش تختار اين فونكسيون غادي تخدم بها. سا ديبون على هاد الانترفال اللي تيكون هنايا، هو اللي تيعطيك فكره. ومع داكشي اللي عندك هنايا، عندك اكس طونفير شي حاجه، شوف هذيك الحاجه واش كاينه فين كاينه، واش كاينه في الانترفال الاول ولا الثاني. الا كانت كاينه في الانترفال الاول اف اكس راه كتعوضها بهادي، كانت كاينه في هذا الانترفال اف اكس تعوضها بهادي. والكالكول راه ساهل بحال هذاك الشيء شفنا في الفيديو الاول ولا حتى في هذا الفيديو. داكوغ تري بيان. كاين عندنا واحد الطريقه اللي تنستعملوها حتى هي في كوم تكنيك باش نلقاو ليميت ديال الفونكسيون، اللي هي الطريقه ديال الشونجمون دو فاريابل. وهذه بزاف تيشوفوها لي سيونس مات، داكوغ. لي سيونس اكسبيريمونطال ما تيشوفوا غير لي كا اللي هما فاسيل، وكاين اللي كاع ما تيديرهاش في السيزيام حتى الباك كيديروها في دي كا بارتيكولي سامبل ما فيهمش صعوبه. غادي نهضر على هذه، نعطي شي اكزومبل. مثلا limite ديال 1 moins cosinus 2x sur x au carré quand x tend vers 0. تبعوا معايا الله يرضي عليكم. بغيت انا نخرج هاد لا ليميت تتشبه ليا لهاد واحد الليميت اللي عندنا حنايا، اللي هي الليميت ديال 1 ناقص كوس اكس على اكس او كاري كون اكس طون فيغ 0. هادي كتساوي 1 على 2، ولكن بويسكو عندي هنا 2 ميمكنش يعني نجي نكتبها كتساوي 1 على 2. دونك شنو تندير هنايا؟ شوف معايا، نقدر نمشي هاد 2 اكس اللي عندي هنا، لانه انا محتاج غير فاريابل يكون هنا اكس ولا تي. هنا في بلاصه اكس راه درنا تي هنا وهنا وهنا، راه تتبقى ميم ريزولتا، يعني غير حنا في الغالب تنخدموا ب اكس. داكوغ. دونك شنو تنجي ندير؟ شوف معايا، في الغالب هما تيعطوك شونجمون اللي غادي دير. تيقول لك بوزي مثلا 2 اكس راه ايكال تي، داكوغ، ولا ايكال غران اكس اللي عجبك. وكاين اللي ما تعطيش كاع، انت خصك تختار هذاك الشونجمون. والشونجمون باش تختارها بشكل مضبوط مع كثره التمارين وتشوف امثله كثيره متنوعه، باش فين ما حط لك استاذ ضروري يحط لك شي حاجه اللي فايت لك شي بحالها. داكوغ. الا بغى يساعدك راه تيقول لك بوزي، كيقول لك كالكولي هاد ليميت، تيقول لك اون بوزون 2 اكس ايكال تي. انت كتعرف انه الا بغيت تحل هاد تكالكولي هاد لا ليميت خصك دير ان شونجمون دو فاريابل، كنسموها الطريقه شونجمون دو فاريابل. كيكون عندي واحد الفاريابل كنبدلو بواحد الفاريابل اخر. دونك انا بوزيت انا 2 اكس كتساوي تي. شنو تندير ملي تنبوزي 2 اكس ايكال تي؟ كنمشي لهادي كنكتبها اكس طون فيغ 0، وكندير هنايا ايكيفالون. الا عندي اكس طون فيغ 0 كنشوف هاد الفاريابل الجديد تي تا هو فين غادي يمشي، طون فيغ فين بلاصه. باش نعرف هاد تي طون فيغ فين بلاصه كنمشي نحسب لا ليميت ديال هادي كون اكس طون فيغ 0. شحال تساوي لا ليميت ديال هادي ملي اكس كتمشي ل 0؟ غتولي 2 فوا 0 سي 0، يعني حتى تي غتمشي ل 0. هنايا او هازار خرجت لينا نفس الليميت، راه ماشي بالضروره هنا تكون 0 هنا تخرج 0، ممكن يكون هنا 0 هنا يكون عدد اخر، ممكن تكون هنايا عدد هنا تكون لانفيني، ولا هنا لانفيني وهنا مثلا عدد. داكوغ. غير هنا صدفه خرج لينا نفسه. دونك شنو درت؟ مشيت اكس طون فيغ 0 كتبتها، درت ايكيفالون، بغيت نشوف تي فين غادي تمشي. باش نشوف تي فين غادي تمشي، هذاك الشيء اللي كيساوي تي اللي هو 2 اكس كنحسب الليميت ديالو كون اكس طون فيغ 0. شحال لقينا 0، لانه انا كندير التعويض اكس طون فيغ عدد. مزيان. ابخي شنو تندير هنا ملي انت بوزيتي هادي؟ شنو عندي تي مكتوبه اون فونكسيون 2 اكس، ما فيها باس تفتح اقواس وتحاول تكتب اكس اون فونكسيون دو تي. اكس شنو تساوي تي سور 2. داكوغ. فار ديما هادي انت ملي تبوزي ديما هنا عندك تي اون فونكسيون دو اكس، سير كتب اكس اون فونكسيون دو تي، انا غنحتاجها. دابا كنرجع لهاد لا ليميت، شوف شنو غنجي ندير. ليميت ديال 1 موان كوس ديال 2 اكس سور اكس او كاري كون اكس طون فيغ 0 1 موان كوس 2 اكس، كنمشي نعوض 2 اكس باش بي تي سور هاد اكس او كاري باش نعوضها
اكس ها هي عندي شنو تساوي اكس تي سور 2 دونك اكس غنعوضها ب تي سور 2 وما ننساش هاد لو كاري او كاري هنا عندي اكس طونفيغ زيرو باش نعوض اكس طونفيغ زيرو ب تي طونفيغ زيرو دونك ملي تنشوف هاد الشيء اللي ولا عندي هنا مبقاش تتبان عندي اكس هنايا ما خصهاش تبقى تبان لان ولا عندي فاريابل جديد والليميت ديال هادي تكون هي الليميت ديال هاد الفونكسيون اللي عاطيني هنا كنمشي نحسب هادي شنو تولي عندي الليميت ديال 1 موان كوسينوس ديال تي هادي الا حسبناها تعطينا تي على بويسونس باردون 2 على 4 كون تي طونفيغ زيرو وهادي شنو غادي ندير راه نقدر ناخد هذا ونضربه في المقلوب ديالو دونك هادي نقدر نكتبها كومسا الليميت ديال 4 فوا 1 موان كوسينوس تي سور تي او كاري كي اللي غادي يولي كي درتي لهادي تو سامبلومون خديت غير هذا ونضربه في المقلوب ديال هذا راه الا ضربتي هادي في المقلوب ديال هذا شنو تولي عندي واحد ناقص كوس تي كامله ف 4 سور تي او كاري و تي او كاري نجيبها نكتبها هنا لتحت تولي عندنا هاد ليكريتور 4 فوا 1 موان كوس تي على تي او كاري داكوغ دونك شو اللي عندي دابا تي طونفيغ زيرو هادي تعرفين حنا شنو تتساوي سي ان دومي والليميت ديال 4 غتبقى 4 دونك شنو يولي عندي غتولي عندي 4 فوا ان دومي لانه هادي ليميت معروفه خصنا نكونو حافظينها سوا تكون هنا تي وهنا تي وهنا تي ولا اكس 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 دونك فاريابل راه ما عندناش فيه مشكل دابا الا حسبنا هادي 4 فوا ان دومي سي 4 سور 2 سي 2 حنا سالين داكوغ كاين بزاف تلاميذ اللي يقدروا يتصيدوا هنا يديروا دايره كيساوي 1 على 2 هنا خص تكون اكس ما يكونش مضروب فيها شي عدد هنا اكس ما يكونش مضروب فيها شي عدد اكس او كاري هنا كان عندنا 2 هو اللي خلق لنا المشكل دونك شدينا 2 اكس كله وضعنا تي صافي وجاوبنا وحنا لقينا لا ريبونس ديالنا الوغ شير زيليف كيف ما شفتوا تقريبا لا بليبار دي تكنيك اللي خاصكم تعرفوا شفتوهم على اساس ممكن ان شاء الله نقلب لكم على دوطخ ليميت نزيدهم غادي نشوف لي دو فيديو الا بان ليا مازال كاين دي ليميت اللي نتوما محتاجين تعرفوهم غادي نضيفهم ما بانش ليا راه هادو كافيينكم باش انكم تضبطوا الكالكول ديال لي ليميت ما تلقاوش مشكل في الكالكول ديال اي ليميت سورتو لي ليميت اللي تيتحطوا في لي كونترول لانه ما تيكونوش صعاب كاع بزاف. Et voilà, c'est terminé pour séance. Je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.